مريت عدة مدارس نسوية من راديكالية وليبرالية لاشتراكية وسوداء. بالرغم من أنهم بيتقاطعوا بكتير أفكار، لكنهم اعتمدوا على تفسيرات مختلفة شوي لكيف بيشوفوا مصادر القمع وطرق مقاومتها، بس بتدلها أفكار ذات منشأ بعيد جغرافيا عن منطقتنا. اليوم رح نفوت بتيار نسوية أقرب لثقافة المنطقة، وهي النسوية الإسلامية. سوري، بس كيف يعني نسوية إسلامية؟ مش في تناقض بالموضوع؟ سؤال مشروع إذا بدنا نعامل النسوية والإسلام كأمرين جامدين وما بيحملوا تأويل وتعددية، بس هالسؤال يمكن فينا نجاوب عليه أكتر بآخر الفيديو. لليوم معي صديقتي صفا، وهي طالبة دكتوراه تاريخ، ورح نجاوب بعض الأسئلة الرئيسية عن الفكر النسوي الإسلامي. بآخر 150 سنة دعا عدد من المفكرين المسلمين للإصلاحات بالإسلام. الهدف كان أنه يتعاطوا مع التراث الإسلامي بضوء الحداثة. اتبع النسوية الإسلامية هالاتجاه من خلال إعادة تفكير بالإسلام بالقرن ال21، القرن الحالي يعني، ويمكن اعتبارها جزء من حركة أو تيار بيحوي أشخاص تقدميين بيشوفوا حالهم كمسلمين، وهي بترتكز على السعي من أجل العدالة والإحسان، هن مذكورين بالقرآن، وبتنتقد التفسيرات الإسلامية الأبوية على أنها ما بتوصل من عند الله بشكل نهائي وخالص، بس هي بتخضع لتفسيرات بشرية وتغييرات بالتاريخ. طيب لما نكون عم نحكي عن نسوية مسلمة، هل نحن عم نحكي عن داعية عم تطلع على التلفزيون تقول الإسلام كرم المرأة، أو عن مين عم نحكي بالضبط؟ لا، ظهور الإسلام السياسي بالمنطقة خاصة بمصر كان متأثر كتير ببعض الأفكار التنويرية والعلمانية فيما يخص حقوق الإنسان. هذا الشيء دفع كتير نساء مسلمات بالشعور إنه لازم يدافعوا عن الإسلام السياسي كمكان بيحمي حقوق المرأة ليبين دين متماشي مع الحداثة. هذا الموضوع بيختلف شوي عن النسوية اللي عم نحكي عنها هون، ويلي ما قبلت بالتفسيرات المعتمدة كما هي لحقوق المرأة ووقفت عندها ككافية للعدالة، بل عملت شغل زيادة لتعيد فهم هاي الحقوق بسياقها ومعناها التاريخي المجرد من الأبوية. النسوية الإسلامية بالأخص ألهمت وتأثرت بحركات نسوية كانت موجودة حول العالم وكانت ذات منشأ علماني، مثل أفكار ما بعد الحداثة ونسوية العالم الثالث وغيرها من المدارس اللي ركزت على تجارب النساء اللي عايشين بالهامش مقارنة بتجارب نساء أخريات عايشين بسياق دايما بياخد تركيز. النسويات المسلمات رفضوا الصور النمطية اللي أنتجها الاستعمار عن النساء المسلمات على أنهم ضحايا وبلا صوت، وبالتالي ما فيهم يدافعوا عن حقوقهم، فاعتمدوا على استخدام الاجتهاد المرتكز على قيم تقدمية، واشتغلوا على العدالة الجندرية من خلال ربطه للأفكار النسوية المتغيرة والواسعة بالتراث الإسلامي. والأساس هو فكرة أنه العدالة بالمجتمع الإسلامي ما بتتحقق بدون عدالة جندرية، وهالشي ما بيشمل النساء فقط. هالشي منه محصور بس بالنطاق الأكاديمي والأدبي بس، بيمتد لأشكال أخرى من النضال اليومي من خلال التعليم مثلا والخدمات الاجتماعية، وكمان من خلال الحراك السياسي المنظم. هالشغلة بيفتح لهم مجال ليأكدوا على حقهم بمجتمع عادل بيتمتعوا فيه بحقوق متساوية مع الرجال، رفضا للافتراض المتقبل اجتماعيا إنه اللي بيعامل النساء كأقل مرتبة من الرجال، وليفرضوا طرق بديلة لفهم العلاقات الجندرية ضمن نطاق الإسلام اللي بيكون أكثر مناسب لسياق اليوم. اليوم بالنسبة لهم هالشغل هو ضرورة عملية للمسلمين اللي عايشين بالعالم الإسلامي وبيتعاطوا مع الشريعة بشكل الحالي كمصدر لقوانين الأحوال الشخصية مثلا، أي القوانين اللي بتحكم حياة النساء والأطفال وبتنظم علاقات النساء بالرجال بشكل خاص. كمان هالشي بهم المسلمين اللي عايشين بسياق غربي وعلماني ومهتمين انه يستخدموا الشريعة كمصدر لتعاملاتهم الخاصة اليومية. فينا اليوم نحكي بشكل مختصر عن افكار نسويات مسلمات امثال آمنة ودود، فاطمة مرنيسي، ليلى احمد، كيشا علي، ومفكرين كمان سكوت كويل. كمان شغل عم يعملوه مجموعات مثل سيسترز ان اسلام بماليزيا، كرامة بأمريكا، جمعية مساواة عالمية بس كمان محلة بماليزيا. طب شو الأساليب أو الوسائل اللي بيستخدموها النسويات بشغلهم؟ لنفهم الأساليب ضروري إنه نفهم إنه تاريخياً الأئمة المسلمين والفقهاء دايماً افترضوا إنه الرجال أعلى رتبة من النساء، اشتغلوا على أساس الفرضية بتفسير وفهم الأحاديث والآيات، وهي أحدى الأشكال الأبوية مثل ما بيفهموها النسويات المسلمات يلي بتتناقض بنظرهم مع رسالة القرآن اللي هي كمان بنظرهم أعطى التمكين بالنسبة للنساء. القانون الإسلامي بالتالي مشى على هذا الافتراض الذكوري، بالرغم من أنه اليوم الأغلبية من المسلمين مقتنعين أنه الإسلام أعطى النساء والرجال حقوقهم وكرم المرأة إضافة، وهذا الاقتناع مبني على حقيقة أنه الإسلام إجا بعهد تاريخي أبوي أكيد واستمر خلال عهد الرسول وبعد وفاة الرسول. لكن نزول القرآن بالنسبة للنسويات ساهم بتحدي جدي للممارسات الأبوية اللي كانت روتينية بالمجتمعات الإسلامية والعربية قبل الإسلام.
أساساً الشيء اللي بيدفع بعض الدراسات النسوية الإسلامية هو إيمان كامل بأنه النسوية مش متناقضة مع الدعوة الأساسية القرآنية بالعدل. فمن جهة الدين الإسلامي فيه مثل عليا بتفرض المساواة بين البشر، ومن جهة تانية النساء عم تعاني من ظلم حول العالم باسم الدين. هالشي بالنسبة لهالنسويات بأكد إنه الأحكام والممارسات باسم الإسلام تخضع بالشكل الأساسي للسياقات الاجتماعية، إنه التفسيرات الأبوية للأحاديث والآيات هي نتيجة المؤسسات الذكورية اللي عايشين تحتها. لهيك في توترات بين الأبوية المجتمعية وحس المساواة بالإسلام، والأفضل بالنسبة لهالنسويات هو الاعتماد على المبادئ الروحية والأخلاقية بالإسلام لتشريع القوانين بعيداً عن المجتمع. نسويات المسلمات استخدموا طرق بشغلهم فينا نقسمهم على طريقتين أساسيتين. الطريقة الأولى هي القراءة النسوية للنصوص الدينية أي القرآنية والأحاديث. بما أنه تاريخيا رجال الدين هن يلي كانوا عم يقروا هاي النصوص، فأي قراءة حديثة لها بدها تاخد بعين الاعتبار إنه هالرجال موجودين بمجتمع أبوي فمضطرين يحموا الامتيازات تبعتهم، لهيك أي تفسير لهاي النصوص بده يحافظ على هاي الصلاحيات والامتيازات. بس الإسلام عطى مجال للاجتهاد والتفسير، خاصة من خلال فكرة إنه القرآن هو لكل زمان ومكان، وهذا بالضبط يلي استخدمته النسويات المسلمات. كمثال فيني أفكر بالأحاديث والآيات يلي استخدمت ضد النساء، مثل القوامة والولاية وتعدد الزوجات وعدم جواز تولي النساء مناصب قيادية والحجاب كفرد إلى آخره. استخدمت النسويات المسلمات إعادة تفسير لهالنصوص بتحطها بسياق التاريخي والاجتماعي والسياسي بناء على أحداث الفترة وخلفية الحديث أو الآية، وباستخدام تفسير الكلمات المستخدمة بشكل متسق مع تفسيرها بآيات وأحاديث أخرى. الطريقة الثانية هي بالنظر للإسلام اليوم بغض النظر عن التفسيرات وانتقاد عدم تبعية حقوق النساء فيه، وبالتالي وضعها أيضا كمشكلة اجتماعية منفصلة عن الإسلام بحد ذاته. مثلا مرأة عندها حقوق معينة لنقول النفقة، لكن قديش نسبة الرجال يلي بيتبعوا هذا الحق على سبيل المثال؟ أو فيني أفكر بالعمل المنزلي، وهو بالإسلام مش فرض على المرأة وبحق لها أنه تتقاضى عليه، لكن اليوم بالمجتمع الإسلامي منلاقي أنه أغلب النساء هن يلي مسؤولات عن العمل المنزلي، بل مجبرين عليه بحجة طاعة الزوج. في طرق تانية اشتغلت عليها نسويات أخريات مثل فاطمة المنيسي، ويلي ركزت بشكل أساسي على دراسة وضع النساء في عهد الرسول والحقبات اللاحقة، وعملت مقارنات مختلفة لوضعهم من نساء مشاركات بجلسات أسبوعية مع الرسول لمساءلته عن أوضاعهم المختلفة ورأي الإسلام فيها، وحتى الاعتراض أحيانا لوضعهم لاحقا بعد ما تم فصلهم اجتماعيا عن مساحات النقاش وصناعة القرار. طب هالنسوية الإسلامية هل هي تعنى فقط بالنساء أو فينا نعممها بشكل أكبر يمكن على الجنسانية والجندر؟ ما فينا نفصل الجنسانية عن حقوق النساء بشكل عام، وتحررهم من القيود الأبوية بيفرض تحرر الجنسانية منها. كمان فينا نعطي مثال عن قضية الحد على اللواط في الإسلام، يلي النسويات المسلمات بيشوفوا إنها مبنية على أحاديث ضعيفة من السنة النبوية، وبيشيروا لضرورة التخلي عنها لما نحكي عن قضية اللواط مقابل قيم المساواة الإسلامية. بس القرآن بيحكي بشكل واضح عن قوم لوط. مزبوط، والرد هون بيكون إن القرآن كان يحكي عن تشريع العبودية كواقع اجتماعي بغض النظر عن عتق الرقاب. ومع هيك اليوم ما بتشوفي دولة مسلمة إنه بتفكر ترجع للعبودية كأمر شرعي، لأن الواقع الاجتماعي مختلف. فليه يختلف الموضوع لما توصل للمثلية؟ أوكي، كل هاي نظريات. خلينا نحكي باليوم، مين بيستفيد من النسوية الإسلامية ووين؟ هل نحن عم نحكي عن برا عم نحكي عن هون؟ في أشخاص ممكن تقول إنه المرأة لازم تاخد خيار بين إنه تكون مسلمة أو نسوية، أو إذا أنت مسلمة لازم ترضى بالطريقة يلي تفسرت فيها القوانين كل هالفترة. بس النسويات المسلمات مش جايين من الفضاء، أغلبهم خلقوا مسلمات أو بمجتمعات إسلامية، منهم أسلموا بعمر معين بعد مسيرة روحية اختاروا فيها هذا الدين. كلهم شافوا بالإسلام قيم مساواة وعدالة متناقضة مع الطريقة يلي بتعيش فيها النساء المسلمات بالمجتمع، وشافوا مساحة للتغيير علما بأنه الأديان الإبراهيمية كلها مرت بهاي المراحل. وأهم من كل هالشي هو أنه الإسلام فعليا مر بتغيرات عدة، خاصة بفترة نشوء الإسلام السياسي، وتبنى مفاهيم أساسها علماني. بس دايما المجتمع الذكوري بوقف قدام أي تغيير لما يبلش يمس بالنساء ومكانة الرجل الاجتماعية كالأكثر قوة. كمان النسوية الإسلامية أكيد مهمة للتشريعات يلي بعدها بتحكم حياة النساء بالبلاد الإسلامية، مثل قوانين الحضانة والورثة والزواج والطلاق، الاغتصاب الزوجي، وحياة المثليين والعابرين يلي بيآمنوا بالإسلام أو مضطرين يعيشوا تحت تشريعاته، ويلي أكيد من حقهم يكون في حركة طالب بحقوقهم واسترجاع كرامتهم بناء على القيم الروحية يلي بتشدد على العدل والمساواة بالإسلام. اليوم بنشوف أثار هالتيار أكثر بالمجتمعات الغربية يلي شكلت نوع من مجموعات
المسلمين النسويين والكويريين قدروا من خلالها إنه يمارسوا معتقداتهم بمساحات آمنة، بيتحدوا الأدوار والتوقعات المفروض عليهم من تفسيرات رجال الدين عبر الزمن. اوكي، بعتقد صار وقت نوقف الفيديو، لأنه مثل كتير مدارس وتيارات مرقنا عليها قبل، هالفيديو تطرق لأغلب الأفكار بشكل مختصر بس. أكيد حيترك عنكم أسئلة أكتر من أجوبة ممكن نفوت فيها بفيديو تاني. شكرا كتير على متابعتكم للفيديو. فيكن تدعموا حكي نسوي ماديا من خلال باتريون. فيكن تعملوا لايك، تشاركوا الفيديو، تعملوا سبسكرايب للقناة.